مساء الفل. في قصة كده يا قريتها يا سمعتها، مش متأكد يعني، بس عامةً القصة دي عجبتني جدًا وحبيت أشاركها معاكم، خاصةً إنها بعيدة عن كرة القدم يعني. القصة بتقول إن في أحد الملوك قديمًا يعني، الملك ده يا إما من ملوك العرب يا إما من ملوك الهند يعني. المهم كده قاعد مع نفسه فافتكس حاجة كده، جاب الوزير وقال له: أنا عايز جملة لما أقراها وأنا حزين أفرح، ولما أقراها وأنا سعيد أحزن. غاب فترة الوزير ده ورجع له بخاتم مكتوب عليه جملة من 3 كلمات: هذا الوقت سيمضي. أنت لو بصيت في الجملة السحرية دي اللي هي هذا الوقت سيمضي أو هذا الوقت سيمر، هتعرف فعلا أنت لو أنت افتكرتها وأنت حزين والدنيا ضيقة معاك وعندك مشاكل، هتنبسط، تحس كده كده الوقت ده هيفوت مش هيدوم. نفس الكلام لو حسيت ان وانت سعيد في الدنيا وحاسس ان الدنيا فاتحه لك دراعاتها، برضو سعادتك دي هتقل وهتحس ان انت مش هتفضل سعيد عمرك كله. فكده كده يا صديقي، يعني ملخص الدنيا ان دي حياه مؤقته، الدار اللي احنا فيها دار مؤقته مش دار السعاده الابديه. لو ربنا رزقك فيها مسببات سعاده ونعم زي اولاد ومال وعلاقات، انبسط فيه واحمد ربنا عليه واتقي ربنا فيه. لو انت عندك مشاكل وعندك ابتلاءات والدنيا ضيقه معاك، احمد ربنا برضه واعرف ان الوقت ده مش هيدوم لعمره كله. وكده كده انت عشت 10 سنين 20 سنه 70 سنه 100 سنه، كده كده هيمروا هوا والله. وفي الاخر احنا دي دار مؤقته، دار السعاده الابديه في الاخره وفي الجنه ان شاء الله. ربنا يا رب يرزقنا ويرزقكم الجنه ويسعد ايامكم وحياتكم يا رب.